تعالوا مع بعضنا نشوفوا فينيسيوس جونيور ومؤثرات فينيسيوس جونيور في الكلاسيكو شن دار. تفضلوا وتفرجوا على فينيسيوس جونيور شنو يدير في الكلاسيكو. تفضلوا. بحت ما فيش اي وسيلة ضغط، ما فيش اي وسيلة افتكاك كوره، ما فيش اي وسيلة مساعدة نهائيا. فينيسيوس جونيور عبارة عن لاعب زايد في نادي ريال مدريد فقط لا غير، بالاسم فينيسيوس جونيور في الكلاسيكو. تفضل، قاعد الكرة تمر من قدامه، ما حركش ساكن نهائيا، ما تحركش. تفضل تفرج، بحد قاعد يتفرج على الكرة، ها تفرج، ما فيش اي وسيلة ضغط، حتى بالكذب جريتين ثلاثة هيك في جرة بعض ما فيش. فينيسيوس جونيور مصبي يتفرج، تفرج على فينيسيوس جونيور بس فقط لا. هذا مقطع مخصص لفينيسيوس جونيور في الكلاسيكو للعلم بس، يعني حتى كيليان مبابي نفس الشيء، بس نحن نحكوا على اخر مباراة اللي هي في الكلاسيكو، مباراة مهمه، مباراة مؤثره، مباراة حتفرق في career نادي ريال مدريد. تفضل شوف بحد كيف يتمشى، بحد الكره كيف قاعدة تمر، ما فيش اي وسيلة ضغط، ما يديرش في اي حاجه، عبارة عن لاعب زايد، عبارة عن لاعب موش مؤثر، عبارة عن لاعب بالاسم قاعد بس فقط لا غير. يعني هذا جول برشلونة صح. تفضل من البداية شن دار فينيسيوس جونيور، الكره مع كوبارسي قاعدة، فينيسيوس جونيور على اساس انه هو قاعد يضغط ويسكر على بيدري. تفضل شوف، تفضل يعطي فيك بالتفاصيل بالتفاصيل على اساس جرى فقط لا غير. صبه جونزالو غارسيا من نص الملعب، جرى بيضغط على كوبارسي، عدت المارتن، مارتن فاضي، قاعدة مساحة فاضية، من المفترض ان مارتن مسكر عليها جونزالو غارسيا، جاي جول. سبب الجول فينيسيوس، عدم ضغط فيه، لا وعلى اساس زعلان، عدم ضغط فينيسيوس جونيور. هذا فينيسيوس جونيور البلندوري، تحرك يا راجل، اضغط، دير اي حاجة، دير اي مؤثرات، لا هجوم لا دفاع لا شيء. هذا فينيسيوس جونيور.